بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تحية طيبة مباركة، مرحبا بكم متابعين قناة دينية بامتياز. في ظلال آية يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. صدق الله العظيم. أعظم أنواع الزاد هو ذلك الزاد الذي تتزود به ليوم الميعاد، يوم لقاء العباد برب العباد. راجع أفعالك، راجع كلماتك، راجع نواياك، راجع منشوراتك في برامج التواصل الاجتماعي، هل هي في ميزان حسناتك أم في ميزان سيئاتك؟ راجع علاقتك، هل هي علاقات شرعية أم علاقات غير شرعية؟ راجع سلوكك مع أهلك وإخوانك وأولادك ورفاقك وكل من حولك، كن خير قدوة لهم. راجع وقتك في أي شيء تقضيه، هل في طاعة الله أم تسرف الوقت في شيء لا يفيدك؟ وأخيرا، وهذا هو الأساس، أولا وأخيرا في حياة الإنسان، ما هي علاقتك بربك؟ هل أنت راض عن صلاتك؟ فهي أعظم علاقة تقربك من ربك، فمن حفظ صلاته حفظه الله وسدد خطاه ووفقه إلى كل خير. أسأل الله العلي القدير أن يوفقني وإياكم لما يحب ويرضى. وفي الختام هذا المقطع ندعوكم أحبتي في الله أن نصلي ونسلم على مقام رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أحبتي في الله، أشكركم جزيل الشكر على حسن المتابعة والمشاهدة، وأشكركم أيضا على تعليقاتكم الراقية والطيبة، وأتمنى لكم من صميم قلبي حياة سعيدة ومستقبلا حافلا بالأفراح والمسرات. دمتم بخير، إلى اللقاء.